السلام عليكم، مرحبا بكم معنا اليوم في حلقة جديدة من قناة وصفات الاحلام. اليوم ان شاء الله غادي نقدموا هذا الصابلي، الشكل ديالو زوين وحتى الطريقة ديال التحضير ديالو زوين ان شاء الله. صابلي déjà درنا في فيديو سابق طريقه التحضير ديالو، تلقاو الرابط اسفل الفيديو، وكذلك العجينة السكريه تلقاو فيديو خاص ليها. ودابا نطلقوا طريقه التزيين. بالنسبة للمقادير ديال هذا الصابلي، كنحتاجو صابلي دائري، وكنحتاجو عجينه سكريه، كنحتاجو البيضاء وال rose، وكنحتاجو ال nappage. كنطلقوا الطريقة ديال التحضير. اول نقطة كنبداو بها اننا كنسرحوا العجينة السكريه بالمدلك. بعد ما سرحنا العجينة السكريه البيضاء، كناخذ نفس المرشم اللي طبعنا به الصابلي وكنقطعو به على هذا الشكل هذا. بالنسبة للتزيين ديالها، كناخذ ال nappage كندهنوها، كندهنو صابلي بحال هكا، وكناخذ العجينة السكريه اللي طبعنا بنفس الطابع، وكنحاولوا ان نجيبوا الحروف متقابلين مع بعضياتهم على هذا الشكل هذا. وكنشدو موس اللي كنزينو به على هذا الشكل هذا، كنقطعو به بحال هكا، كنحطوه في الارض باش تبان لكم. كناخذ شوية ديال العجينة السكريه اللي هي ملونة، لوناها بال rose، كنلويوها بحال هكا. وكنديروها في هذا المريشم هذا، كنوركو عليها مزيان باش كتاخذ الشكل ديالو، وكنديروها وسط الحلوة على هذا الشكل هذا. الصابلي ديالنا ها هو واجد. كنتمنى يعجبكم. الى عجبكم الفيديو ديال اليوم، ديروا like الفيديو وبارطاجيو واشتركوا في القناة ديالي باش توصلوا بكل جديد. السلام عليكم.